اسمه شو بيعمل وقد. مهضومة. Very nice. Yeah, it's cute. Different investment. عادة بيجيبوا chariot صغير، هيدا بتعلقه على مهضوم، حلو. مثل ما قلت. بيشهيك على البرجر. Original وكثير نظيف. Classy. Nice idea. حبيت. Delicious truck. Cute. Keep walking classic burger. رجعت على الريحة الطيبة. بتشهي vraiment. يعني اول ما ظهرنا شمينا الريحة استغربنا اول شيء انه من وين جاي الريحة، انه معقول عم يطبخوا صاروا هون، بس وقتها شفنا ال truck كثير هيك تفاجأنا. انا صراحة تفاجأت. Vive Classic Burger. Very nice. Thank you.